هاي ميري تحندو إلك كماي أنت هاي رئيس قص قناة مال سنبادي وتسألكني دحاني أتيناس ولا أنا خالق نجار تسأنكس نقال أخونا كايلة ده حسب فوق جنزب بحزر كامتي سنبادي يكسب له ميوت علي عندي أبي هو تكرس عزيك النجار حافظ إمكاني بخندي حساب حسيب كي مالتي وحيدك عمش أم إيدي سلازيت أنحنك إيه أم سلازق أننا خاط أفافينا لخوينا دحين صباح اسمرا خيدني ولا حيزك نو ناتي كونن أنا كنا بقول هذا المسافة حسب قدرت فيلي ميرت بهالبراد بتحلال لهم توصل عيل كونترات سددن ولا حد سدد مو ولا أنا خالة معلتنا خيس كف سنزي أنت قبلني أنا السكة في الجو عبز بوت هذا مصنع سئنة جنزة بايكونن كسارة أمنتي